احنا مع السيد سليمان في معرض طرابلس، هو في شركة الشروق، مشرفنا وسعداء بيك يا بارك الله حاج سليمان. بارك الله فيك، شكرا. انستونا في ليبيا. والله ينسى. اهلا وسهلا بكم، مرحبتين بكم. الطوارئ قاعدين فين؟ في الجنوب. في الجنوب. شكرا. طوارئ قاعدين في الجنوب، انا نسكن في غدامس. غدامس. مدينة اسمها غدامس. تبعد من هنا حوالي 650 كيلو. جنوب. ونلبسوا في الزي ده. هم يغطوا وشهم ما عدا عينيهم. ده لبسهم، اللبس الفاتح زي موريتانيا. قريبين من موريتانيا. موريتانيا، وفي المغرب نفس الحكاية. مظبوط، صح. في الجزائر. في الجزائر تحت. كلهم يلبسوا نفس اللبس. وفي ليبيا هنا بعض مناطق غات. احنا عندنا في مصر شوية، في سيوه. في سيوه عندنا امازيغ وعندنا طوارئ. امازيغ، صح. وعندنا لهجه نتكلموا بها. وهم لهم لغة ما بنحبش قول كده. لا باس جوبي ما يجي الصح جوبي ما دي الله. ما تتكتبش. ما تتكتبش، هي تتقال. لا تكتب، احنا تكتب. تتكتب؟ تكتب. والله؟ والله. ما كان بس على فكرة شبه النوبي. لا لا لا، هم مش نوبيين. لا. احنا نقولها تفي، الكتابة نقولها تفينا. تفينا. اللغة تفينا نتكلموا بها احنا. تنكتب. انتوا كام الطوارئ؟ لا، ده في ممتدين في الصحراء الكبرى كلها. اكثر حاجة في الصحراء الكبرى. في الصحراء الكبرى كلها من عند السودان لغاية موريتانيا، لغاية المحيط. وفي مالي، وفي في النيجر، وفي النيجر، وفي كل شيء. وفي في السنغال ولا؟ في. في السنغال. في النيجر، حتى في النيجر. كل الصحراء الكبرى. كل الحتة دي بتاعت افريقيا. طوارئ الكبرى بتاعتها. ومحدش يقدر يدخل اي دولة. تدخل في اماكنهم الا باذنهم. يعني مثلا في مهربين او حاجة الدولة عايزه تجيبهم لازم تاخد اذنهم. لا، قومية جامدة الطوارئ. انا سامع بيك. احنا مصريين بقى. عارف كمان. احنا مصريين. عارف. انا مشيت مصر، زرت مصر في 2006. في 2006. 2006. القاهرة. مشيت القاهرة. القاهرة، اسكندرية. كيف؟ اسكندرية. توني هنا. لا، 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 تبع شركة بتاع السيل. عبارة عن ديرة في الشاي فقط بس. شاي. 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 وبتعملوا العلب بتاعت الشاي من فين؟ لا، ما نعرفش العلب، لأن الشركة هي اللي تورد. تورد الشاي من الصين. وإحنا جايبينه بحكم أنها مشاركة بالخيمة التقليدية، عرفت؟ خيمة تقليدية. ويشربوا الشاي هناك؟ لا، الرجال. شربتيه؟ قاعدين ونقعمزوا. زحمة والناس عمالة تتصور معانا، احنا وانت عمال ترند. ما انت بس صح. تشرفنا بيك يا جودة حاج فيه. سليمان. يعني جودة. احكي لنا طبعا الطوارئ ايه بيعملوا ايه؟ احنا عندنا حرفة هلبة. تو انا مدرس لغة انجليزية. امال يعني مش متعلمين؟ فاكرهم ايه؟ انا مدرس. دي قومية، يعني ده يعني زي ما اقول لك ايه، زي الاكراد يعني زي الاكراد مثلا.